هل تريد أن تعلم على ماذا تنوي الحكومة المغربية في إصلاح التقاعد؟ أول إصلاح بين قوسين هو الرفع من نسب اشتراكات الطبقة العاملة في صناديق تقاعد. ثاني إصلاح تعتزمه الحكومة هو الرفع من سن الإحالة على التقاعد إلى 65 سنة. وثالث إصلاح وليس آخرها هو تسقيف معاش التقاعد في مرتين الحد الأدنى للأجور، أي تقريبا 6000 درهم. وهذا هو الإصلاح الذي تعتزم عليه الأحزاب المشكلة للحكومة المغربية: أن تساهم أكثر في الصناديق، أن تشتغل سنوات أكثر، أن تتقاضى معاشا هزيلا مهما كانت أجرتك وحجم اشتراكاتك. إنها إجحاف وسرقة لسنوات عمرك وأجرتك ومكتسباتك السابقة. فهل ستسمح أحزاب المعارضة والنقابات بتمرير إصلاح التقاعد من طرف الحكومة؟